السلام عليكم حبيباتي، واش راكم؟ لاباس؟ راكم ملاح؟ الحمد لله يا ربي. حبيبتي الغاليين، هاي لك امينه. هاي السلام امينه. عليكم. قلتوا لي نشوفوها نطمنوا عليها، هاي ليك. السلام عليكم خياتي العزاز، نهاركم زين، ان شاء الله تكونوا بخير كامل وبصحتكم يا رب العالمين. يعطيكم الصحة كامل اللي سقسيتوا عليا، يعطيكم الصحة اللي دعيتوا لي، ربي يحفظكم. محنة وكما نقولوا ابتلاء من عند ربي، وربي يفرج على كل مؤمن. لا غالب، واش راح ديري؟ هذه هي البقعة اللي انا عايشه فيها. كاين ناس شفتهم كي ورات لي اسيا فيديو، كان اللي قالوا لها كيفاه وراي كان معاها خوتها وراجل خوتها وكيف دخلوا لهم. صح، هيا وريني كيفاش. نقول لكم راجل اختي اصلا وغايب هذو الايامات، راهو خدام. صافي راني قاعدة غير انا واحلام وبنات. وهذيك البقعة شوفي، تكوني مع راجلك ومع ولادك ويدخلوا لك عادي. déjà طفل مريض مريض، تعرفوا واش معناها مريض، وحاولوا باش يغتصبوه كيما حبوش، قتلوه بالحجره للراس. السيد مسكين الله يرحمه ويذكره على خير. عباكم رانا من choc ل choc. السيد مسكين مريض بال cancer، دخلوا سرقوا له دارو، زادوا كسروا له دواء تاعو تاع ال cancer. انا دخلوا داو لي التليفون تاعي وتاع بنتي، وداو لي شحيحة تاع البنات، وزادوا واش داو لي الكواغط، وداو لي حتى النواظر تاعي تاع الشوف. هذوك ما باش علاه داهم، واش بالفايده كي ديتهم هذوك النواظر؟ والله العظيم. و sac ي اللي ديتو لي فيه كواغطي، راني نجري دوكي على الكواغط راني نجري. هاي لك خياتي، هاي لك باش تعرفوا بلي هاي لك تاع الدرك الوطني، هاي لك تاع السرقه، هاي لك هاي لك. وكيلهم ربي، حسبي الله ونعم الوكيل. وكيلهم يقولوا لي بلي كيف ما فقتوش. نقول لكم خياتي العزاز، شوفي بالك ربي يحبني، انا صليت الفجر وعاودت رقدت، وبالك ربي هذيك الصلاة انا شوفوا غاطني عمري، قلت يا ربي وعلاه كي صليت وبليتني، بالك ربي حبني هكاك. نقول لكم حاجة، بالك ربي جاب لي هذيك الرقده تاع الموت كما نقولوا حنايا. لو كان فقت له بالك راه ضربني ببوشيه ولا كنت عارفه عشان يقتلني انا ولا ولادي. لا لا، الحمد لله يا الحمد ربي. لله، الحمد لله. والله لا جات ولا في التليفون، جات هكا ولا اكثر، ولا في واحد من ولادي ولا في انايا. وهذيك البقعة والله ما يخافوا ربي، انا نقولها لكم ما يحسبوا لا لما راه متزوجة اذا بيت ربي ودخلوا سرقوا لها الصنادق تاع الزكاة في رمضان هذايا. ما يخافوش ربي، على بها ربي خلاهم هما عرة الناس وقعدوا في هذيك البقعة. من الاخر ربي فرج. انا كنا عندي اقسم بالله ما نزيد نهار فيها، نروح نكري نقعد في كاش بلاصة ما نقعدش فيها، ينعبوا السكنة اللي تجيني منهم. يعطيكم الصحة ونتلاقاو في فيديو واحد آخر إن شاء الله. مع ربي يحفظكم السلامة. كامل. حبيبتي. يعطيكم الصحه، بارك الله فيكم. شوفوا فاروق.